من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا سبحان الله سبحان الله أحسنت اللهم زد قدير. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما
हाथ चुक के गोरी को सुभान अल्लाह الذين يبلغون رسالات رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون إلا الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد فزيد أحسنت أحسنت سبحان الله الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم سبحان الله. ولكن رسول الله حق سبحان الله سبحان الله سبحان الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله يا بابا. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي